اهلا البنات، كل عام وانتم بخير، عام سعيد، سكاس امكاس، بوناني وهابي نيو هير. ان شاء الله تكونوا ملاح، وان شاء الله العام هذا يدخل علينا بالصحه والهنا. الصحه والهنا هما كلش البنات. يرفع علينا الوباء والبلاء يا ربي. ان شاء الله كل واحد متمني حاجه في قلبه ولا حب يحققها، ان شاء الله العام هذا يحققها. اللي متمني ذريه ان شاء الله ربي يعطيه، واللي متمني دويره ان شاء الله ربي يعطيها له، واللي يتمني زوج صالح ان شاء الله ربي يكمل له، وثاني اللي يتمني قرايه ان شاء الله ربي يعطيه ما يتمنى. المهم البنات، بدينا العام جديد ورانا في عام جديد ان شاء الله نفوتوه كما ينبغي كما تقول جداتي. صلوا على حبيب الله، صلوا على المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. فيديو جديد، روتين جديد، ووصفات جدد. اليوم خيتكم جابت لكم واحد الوصفة، واش راح نقول لكم تبردوا بها قلوبكم قلوب وليداتكم. شوفوا البنات، جربت معاكم ديجا لا غوسيت تاع واش يقولوا له لو بان برجر. يا اخي جربناها ما عندهاش ياسر، مي هكاك عجبتني، مي جيتي با ساتيسفيت ا 1000%. بانت لي لو بان يلي بيان يلي موالو كلش، مي بان لي فيه شويه رايح شويه الخبز الدار، يعني الصراحه راحه. المره هذه جربت وصفه جبتها من الانستغرام. شوفوا صدقوني البنات، اول مره في حياتي يخرج لي لو بان برجر بنين هكا وطري هكا. شوفوا جاي كيما بان لي كي شغل، كم شفتوا لي فوتو في الاول بان لي كي شغل البرجر تاع برا، غير وشي ما فيهش المواد الحافظه ذيك الطعمه اللي تجي في لو بان تاع برا. دونك هايل هايل هايل. جربوه معايا ورجعوا لي في لي كومونتير، نحبكم تجربوه ترجعوا لي في لي كومونتير، تعرفوني كي نجرب حاجه مليحه ونقعد ننسيستي عليكم باش تجربوها حتى نتوما. الكيلات اللي فيه ولا لي زانغريديون اللي فيه، يعني نفس لي زانغريديون اللي نديرو بهم بيتزا ولا نيمبورط كوا. هذا برك زايد شويه زبده. وصدقوني البنات، شكيت لي زو هما اللي يبسوه شويه الخبز، دونك فو ميو نو با ميتر لي زو في لو بان برجر. انا على كل حال جاتني مليحه ياسر الوصفه، اي سورتو سهله ياسر ياسر، اي سا برون با بوكو طون ني في الطلوع ني في الخدمه تاعها. هنا البنات في الاولى غلط. هنا في الاول شوفوا، ديروا الخميره، هي كتبت 30 غرام تاع خميره، انا درت مغرفه معمره، درت مغرفه وشويه من نتوما باسكو المغرفه تاعي مدوره، نتوما تاعكم سي سور تجيب الطول. ديري مغرفه معمره خميره، ديري مغرفه معمره سكر، كاين فيها 300 مليلتر تاع ماء تياد. 300 مليلتر تاع ماء تياد، هو لا غوسيت فيها اللحظه البنات. مي كي تعود فريمون ما عندكش لحظه تقدري تعوضي الماء بالحليب، مي هي اللحظه اللي تمد الطراوه للخبز وتمد البنه وتمد بيوضيه للخبز تاعك. قلت لكم 300 مليلتر تاع الماء تياد، انت واش ديري؟ سخني 300 مليلتر، حطي النص تاعو مع الخميره ومع السكر، والنص الاخر احتفظي به على جنب. ومن بعد تحطي الخليط تاعك هذا، تحطيه في بلاصه هكا سخونه ولا بلاصه تياد هكا باش يطلع لك يولي كيما هكا. هذه الطريقه يعني وعلى ما اظن نعرفوها كل هنا. كي تعود الخميره طالعه وصالحه بيان سور، دير لك الفقاعات هذو. كي تشوفي الخليط تاعك هذا كمل وطلع، ويعني شفتوا الخميره تاعكم مليحه، باسكو دي فوا البنات صا غيف تحلي بطاطا خميره تم بعد سامحوني البنات. قلت لكم تحلوا البطاطا على الخميره تم بعد جديده شيتها من الحانوت وتلقاها ماهيش صالحه. دونك الطريقه هذه وعلاها عجبتني، تشوي سيغ كو الخميره تاعك تكون مليحه، صافي تو تيست الخميره ومن بعد تكملي المكونات الاخرين. الا لقيتي خميرتك سافا با ما تكمليش الوصفه، خاطر ماهيش راح تخرج لك مليحه. مع المكونات هذو كيما قلت لكم، شحال نقول لكم استاذه، مع المكونات هذو ديري مغرفه كبيره كيما قلت لكم خميره، مغرفه كبيره سكر، النص نقولوا 100 مليلتر تاع الماتيات، تحطيهم يطلعوا مع بعضهم. تزيدي عليهم 500 غرام دو فارين، 500 غرام فارينه، ومن بعد تزيدي عليهم زوج حتى ل3 مغارف لحظه، انني درت زوج ومن بعد زدت واحده، وتزيدي معاهم مغرفه سكر واحده اخرى. دونك قلنا تزيدي 500 غرام فارينه، وتزيدي معاهم زوج حتى ل3 مغارف تاع لحظه، انا درت 3 باسكو حطيت المره ولا زوج، وزدت معاهم مغرفه معمره سكر، يعني اون تو كاين زوج مغارف سكر هنا. تخلطيهم ومن بعد انا ما نكذبش عليكم، انا لا تيكستور كي تعود هكا ما نقدرش نمسها بيدي. عبالكم سبحان الله جيتي با كوم سا البنات، دركا لاباط كي تعود طريه هكا ما نقدرش نمسها بيدي، نقلق نموت. دونك زدت معاها البنات مغرفه صغيره معمره ملح، وحطيتها في البيتخا تتعجن حتى تولي عجينه معجونه، يعني عجينه يابسه، خاطر فيها غير شويه ما ماشي ياسر. كي تشوفيها تعجنت لك تزيدي تكملي لها الماء اللي بقالك من 300 مليلتر. انا هنا حطيت قرابه 100 مليلتر، كملت لها 200 مليلتر تاع الماء،
وزدت لها شوفوا البنات دوك تشوفوا هنا كي لميتها وزدت لها الماء بقينا الفرينه ما تشربش، كي زدت لها 200 مليلتر تاع الماء لقيتها جاريه ياسر. دونك زدت لها واحد 2 كويير تاع فرينه و80 غرام زبده. هذا كل حتى تتلم بالماء الزبده في الاخر. خلاها البنات كي تكملوا لا كونتيتي تاع الماء كل وتشوفوا لاباط تاعكم صاي تلمت وهزت الفرينه وهزت الماء وهزت كلش، تزيدي لها 80 غرام زبده بحراره الغرفه. تخليها حتى تتلم مليح. الا ديري بيدك حتى تولي لاباط تاعك ما تتلصقش في الجوانب وشفتي باللي الزبده تلمت كل. والا ديري بالبيتران بيان سور حتى تشوفي لاباط تاعك ال سو ديكول من لو بول تاعك. لو بيتران هاول واش مليح، يعني مهما تعجني بيدك ما يعجنلكش سورتو الحوايج هادو كيما البيتران، خاطر بيدك كي تعود لاباط تتلصق وهذيك بالسيف تلماها. مي بون صافي لافير البنات. هنا كملت حطيت لا كونتيتي تاع الماء هذيك كل، ومن بعد زدت لها 80 غرام تاع الزبده. كي شفتها ال سي ديكولي من لو بيتران، حبست البيتران وديتها تلقايها اون بات كولونت، هي طريه خلاه لاباط تاعك هذيك تكون مي او ميم طون ما تلصقلكش في يدك. دوك تشوفوا النتيجه. هنا حطيت الزبده البنات، ما نسيت ما صورتش باسكو جيتي اوكوبي نجري منه وملهيه والدراري هاكم على بالكم يتو كاين لقطات والله العظيم غير نبدا نخدم ومن بعد نفكر ما صورتش. وتاني راح لي الولف هذاك كي كنت في دارنا ما نصورش لي غوسات، دونك راحت لي خلا. المهم هنا البنات هاي لاباط تاعي هنا قاعده نعت لكم، قلت لكم كتبت في ورقه باش ما نتخربطش، كتبت في ورقه ونخدم من الورقه. شوفوا لاباط البنات اي تري كولونت يعني جاريه بريسك مي او ميم طون ما تلصقش باسكو فيها الزبده. دونك سي بور سا ما تتلصقش. واحد لا تيكستور واحد لا سونساسيون تهبل تري ساتيسفيزونت تري ساتيسفيزونت. دونك المهم غطيتها بابي فيلم وحطيتها تحت الشوفاج. هو ديجا الحال سخون على كل حال. تقول لينا رجعنا للصيف جو سي با كيفاش نقول لكم، واحد لا شالور تيريبل البنات. دونك الحوايج ديجا دقيقه يطلعوا مي انا باش نزرب باسكو كنت ندير في حوايج ياسر حطيتها تحت الشوفاج باش فيت فين نكملهم. وهنا بخبطه بسرعه بلا ما نغسلوا البيتران بلا ما نخمجوا يدينا بالليزيس وبالاخر ديريكتومون خدمي في نفس البول. كي تعودي راح ديري زوج حوايج كيما انا هنا راح ندير على البنات كيفاش يقولوا لهم وراحوا لي اسمهم. المهم راحوا لي اسمهم هذوك البنات سي لي بيجلز فوالا سي امريكان. دونك شريت شويه سومون فومي حبيت نديرهم. الوصفه مليحه الي اكسيلونت. ليسونسيال انا باسكو خليتهم طابوا شويه زياده على واش لازم، مي سينو لا بات لداخل جات تري ايري مثقبه هكا خفيفه ايتو. انا برك لو ديفو اللي درتو اني خليتها طابت اكثر من اللازم، دونك قندت لي شويه من تحت سي تو. سينو لا غوسيت الوصفه تاعها مليحه. المراه هذه عجبتني في الانستغرام، شوي ابوني عندها صافي لونطون مي جامي جربت الغوسيت تاعها، تعجبني لا فاصون تاع التصوير تاعها. المهم هنا نعت لكم زيت زيتونه هذه المناعي البنات شريتها من ايبربا، ما صورتها لكمش باسكو ما بيلسو خباتها فيتي خافت تتكسر. شوفوا هايله مالغري كو حنا البنات نديروا الزيت تاعنا على بالكم عندنا الازمور دونك نديروا الزيت وحدنا. العام هذا ما دارتوش ما بيلسو هذه اللي هنا دارته اختها اللي مزوجه مي الزيت تاعنا قاصح. لو غو تاعو يلي تري واش نقول لكم تري فور. دونك سي ديرنيير زاني وليت ما نقدرش ناكلو بزاف قاصح. كي رحنا البارح لقيناهم في ايبربا يديروا في ديغوستاسيون تاع ويل دوليف، واحد الزيت يا البنات سي دلويل فيرج، وقالت لك يديروها على ليكسبورطاسيون يعني يصدروها للخارج مي كوم دركا مع الكوفيد اي تو ما يقدروش يصدروا كلش. دونك خلاو شويه يبيعوه هنا وقال لك سي سا مارش اون فا لو فوندر ايسي. مي زيت هايله فريمون اللي يلقاها في طريقه يشريها وما يندمش. دايوغ درت بها لي بيغلز، انا نكره طعم الزيت في لي بات اي تو، ما كانش طعمته كاين طعمه ليجير هكا تاع بنه بالخبز. ذوقته لنا ديغوستاسيون تما بالخبز بنين خلاها البنات. دونك الا لقيتوه في طريقكم اشريوه وما تندموش. هنا البنات نرجعوا الوصفه. درت 500 غرام فرينه، درت 10 مليلتر زيت، انا خلطتهم طويل دوليفي زيت نورمال، درت مغرفه صغيره ملح كلش مع بعضها، مغرفه معمره سكر، ودرت زوج مغارف لحظه ودرت الماء 200 مليلتر تاع الماء 200 مليلتر تاع الماء ولميتهم. هنا لاباط البنات ما تكونش لاباط ما تكونش جاريه، تكون بريسك يابسه، ماشي يابسه
هناني درت الماء وبانت لك شغل طريه ياسر، وليت زدت لها شويه لا فارين باسكو لاباط لازمها تكون شويه يابسه باش تقدري تفاصونيها ومن بعد هكا البنات. لا مش هكا، راني زدت لها شويه الفارينه. المهم انا خزت لها الفارينه وخليتها تستعجن، دوك نعتها لكم. قلت بور نو با بيردر دو طون نروح ندير اون سوب دو ليغوم. بما انه وليداتي ولاو يحبوا ياكلوا لي لا سوب دو ليغوم، درك هات برك نلقى الفرصه نديرها لهم باش ياكلوها. وتلمو عندي ياسر ما درتش ليغوم، سوب دو ليغوم سامبل سون فروماج سون ريان دو تو. جي اوبليي طعمه السوب دو ليغوم، هنا ما كانش عندي الكرافس سينو كنت ندير فيها الكرافس. دونك قلت لكم نسيت البنات طعمه لا سوب دو ليغوم تاع بكري. كي رحت لدارنا درتها دو فوا وعجبتني خلاه كيفاه جات. دونك وليت عجبتني لو غو هذاك، عجبني خلا. وليت قلت نديرها، نعاود نديرها زيكا ونعود مام وليداتي نعاودهم ياكلوها هكا بلا فورماج بلا والو، سي انكور بلو بون. هنا اللي نعت لكم البنات في لا تيكستور راكم تشوفوا فيها ماشي يابسه وماشي طريه كيما لاباط الاولى تاع البرجر، حتى هي غطيتها وغلفتها وديتها تشمس شويه. هنا كان وقت الغداء البنات. دونك وانا جيتي تري اوكوبي، دوك نعت لكم واش درت لوليداتي غدا. زدت البنات لو بولي، ماشي البولي الفخاذ ولا صدر، نو درت هذوك اللي تجي في الظهر والعنكوش، هذاك باش يعطي بنا برك باش يعطي بنا برك لا سوب هاكم تشوفوا فيها. حطيت كلش مع بعضه، فلفل كحل وملح، هذاك واش ندير انا في لا سوب مع كعيبه جامبو اللي ان شاء الله نحيها. مع كعبه جامبو وشويه زيت، وحطيتها تتقلى واش يقولوا لها لا سوب تاعي تقلت شويه ماشي ياسر، وحطيت الماء او ميم طون في البويوار يسخن باش نمرقها بميها سخونه. هنا البنات قلت لكم وليداتي ما كانش واش يتغداو، كان عندنا الكسكسي من البارح. دونك ما بيل سور وما بيل مير كلاو الكسكس. انا ولادي ما همش سون با ترو فان الكسكسي، وانا كيف انا الكسكسي جوعني ما يشبعنيش، يعني كي ناكلوا سخفه فوالا. دونك راح ندير لهم بان دومي وندير لهم فيه شويه باتي فولاي وش يقولوا له انوف، شويه لا طوماط وشويه مايونيز، ويتغداو بها وفرات. هذا هو كان غدانا يعني انا ولادي، ومام ما بيل سور كلات شويه هكا. دونك صورت لكم برك جوست بور افوار دي زيدي، وباسكو صورت لكم لا روتين. دونك هذه ماشيه مع لا روتين، هذا واش درت لا جورني. وفرست شويه الفوق تاني ما قلت لكمش، فرست لو صالون، مسحت له الغبره باسكو مسحتلوش الغبره مني جيت. وش فرست تاني هذا، وش فرست غير الصالون برك. البيوت الاخرين والله ما نسيتهم اني ندير في المونتاج، قلت نكمل المونتاج هذا ونروح اول حاجه نبدا بها بيت بنتي نفرزها هي الاولى. انا البنات نعت لكم هذه، ديروا كابتور ديكرون، زربي ديري كابتور ديكرون وشريها ورجعي لي الخبر. هذوما الكتانات تاع البوطاجي جبتهم من عنابه، تخيلوا نتوما شريت 10 وندمت كي شريت 10. قلت هذا ماشي تشان باكي كبير، باسكو هنا كي رحت البارح والله ما لقيتهم في ايبر با هايلين معمرين بالكوطون. كي تمسحي ما يخليوش تخش، ما يخليوش وراهم لي تخاس، ما يخليو والو، فريمون ملاح ياسر. وديروا 3005 الوحده. انا شريتهم البنات من لا سوبيريت هذيك اللي لاصقه في ميريبوت في عنابه، يعني لا سوبيريت اللي لاصقه في ميريبوت قدامها فارماسيون توليكا معروفه، كاينه غير هذيك التم. دونك لو غيون وين يبيعوا الحوايج هذوما تاع النظافه يتو تلقاوهم لتم في تي ساشي ترونسبارونت. الكعبه دير 3005 بصح هايلين، غير شريوهم وردوا لي الخبر. انا شريت 10، 5 كل وحده وين حطيتها في بلاصه، و5 قلت نخبيهم لسيدنا رمضان الا قعدنا حيين. هنا لاباط تاعي تاع البرجر طلعت كما ينبغي كما تقول جداتي. ربي يذكرها بالخير. دونك بديت نكور فيهم. انا الميزان تاعي لازمني نشيلو لابيل، دايوغ نكتبها في ورقه باش ما ننساش، سينو كنت نوزنهم يجيو لي كل قد بعضهم. مي سافا يعني بعينك ميزانك وجاوني سافا. سينو البنات il faut pas dépasser 20 غرام في الكعبه، ميم با 15 غرام باش تجيك هكا ميني برجر. يعني شوفوا البنات مشروع واش راح نقول لكم. لاباط تهبل للبنات اللي حابين يخدموا في الدار. دايوغ انا قاعده تخدم لي هكا، قلت نعود نديرهم وقيله. المهم اون فافوار سا اونسومبل. نص تاع لاباط البنات درتها برجر، والنص الاخر درتهم دي بوتي بان. كنت تشوفوا فيا كيفاش نحل فيهم، يعني نحل فيهم بيدي برك وندور فيهم كيما الباغيت ونحطهم في لو بلاطو. هنا كون جاو عندي بذور الشيا كنت ندير نص بالشيا ونص بالشوفان ونص بالجلجلان. ما كانش عندي شيا ما شريتهمش، دونك نشريهم على كل حال في لي كورس جايين نشريهم. قلت لكم البنات دونك درتهم بالشوفان، جا واحد المنظر يهبل بالشوفان، عجبوني خير من بالجلجلان. ولا تحبوا ديروا جلجلانيه. لي بيغالس نص درتهم بالجلجلان وبالسانوج، ونص ما درت فيهم حتى حاجه. المهم الكعبات الاخرين درتهم كبار، قلت اون سي جامي وليداتي يحبوا ياكلوا. فينالمون درت زوج لولدي، والاخرين وحده كليتها انا، وحده ما بيل سور، وحده قاعده هكاك. الاخرين صغار راكم تشوفوا البنات جون دوف، ولا هنا درت جون دوف وقهوه بركه.
وكثرت القهوه شويه فيها راكم تشوفوا. كي كثرت القهوه صافي انا نحطها وهي تنشف، عادي كندير بالكعبه وندير فوقها ندير فوقها الشوفان. كي ديروها البنات تحطوهم يطلعوا هكا لازم حتى يطلعوا باش ديروا من فوق الجون دوف هذاك، وكي ديروهم بكل حنيه باش ما يتفشوا لكمش، خاطر تمسي كعبه برك يهبط لها هذاك الطلوع راحت فيها. دونك بكل حنيه حطي هذاك تباديجوني لو بان تاعك. انا راكم تشوفوا لي بان كيفاش طلعوا البنات، وكيما قلت لكم بلا الميزان درتهم كل كعبه جات زي مي جاو في الاخر واش راح نقول لكم، جاو هايلين ذوقا وقالبا وزيا وشكلا وكلش. المهم وهنا رحت البنات نوجد الماء اللي بيجلز هذو باسكو قال لك يطيبوا في الماء. اولا جامي درتهم ما نكذبش عليكم، سي لا بروميير فوا ندير الطريقه هذه، قلت لكم بصح جاو ملاح، يعني جاو ملاح غير انا برك فلتهم شويه في الطياب خليتهم طابوا اكثر من شي اللي يلزم. شفتوا كي تعودوا اجري هنا وجري ليه ويد هنا ويد ليه وولادك يعيطوا من الفوق والتليفون ما حبش يحبس، وانا حاطه لا تيلي الفوق البنات بالتليفون بالانترنت باش يتفرجوا ولادي لا تيلي باش ما يقلقونيش. دونك مخليه تليفون الفوق والتليفون تحت نصور به، كي نسمع التليفون يصوني نعاود نطلع نجري الفوق. المهم واش راح نقول لكم داروا بيا في التليفون البارح. المهم قلت لكم البنات حطيت البرمه تاع الماء فيها بريسك 3 لتر دو، درت فيها البنات 2 كويير تاع ملح، درت فيها 2 كويير تاع بيكربونات و 1 كويير حتى 2 كويير تاع سكر. هي كاتبه الكاسوناد هذاك، انا درت لو سكر رو هذا وحطيتهم يغليو هذوك الماء. وعبالكم كي تعود جامي تختموا جامي ديروا البنات غلطي دو ريان افون كي تعود عندي حاجه وندير فيها لي با اي تو جامي نعاود نديرهم لو ميم جور، ديري على لافونس خويتي، يعطي لروحك شويه وقت ويعطي لروحك شويه راحه، خاطر هكا ما ترتاحي ما تشوفي الراحه ما تستبني الحاجه، يعني نقولها لكم انا. دونك هنا البنات قلت لكم الفور معمر وانا لازم ندير هذا وندور من هي. انا راني نعدت لكم كعيبه برك كيفاش نديرها ونقص البابي ونحطها فوقه. مي ومن بعد واش درت حكمت كعبرتهم كل البنات دويرات حطيتهم ارتاحوا شويه باش يجيوني ساهلين في الحله. شوفوا هنا الكعبه الاولى جاتني شويه واعره، دونك حكمت كعبرتهم كل البنات كيما راكم تشوفوا كيما الكعبوره تاع البرجر، حطيتهم ارتاحوا واحد 5 مينوت ورجعت درت لهم ثقبه برك في النص كيما نديروا السفنج ولا البينيه ولا كيما هكاك. دونك درتهم ثقبه هكاك وخليتهم طلعوا واحد 5 10 مينوت برك، يعني خاطر الحال سخون. والماء هذاك يكون غلا البنات تحطوهم على الوجه دونك تشوفوا كيفاش هكا تنحيو هذاك لو بابي تخليوهم 30 سكوند من التحت و 30 سكوند وتقلبوهم تخليوهم 30 سكوند واحده اخرى وتجبديهم تستكتريهم برك بالصفايه تاعك وتحطيهم فوق بابي فيلم وديريكتومون تدهنيهم لازم تم بعد البنات تنحاو من الماء تدهنيهم تم بعد بالجوندوف وتحطيهم تم بعد يطيبوا. سا سي تري امبورطون خاطر البلاطو الاول جاني يهب البلاطو الدوزيام شويه شغل هبط هكا واحد الزي. دونك لازم البنات من الماء للفور ديريكتومون. هذو هما الحوايج اللي ما يقولوهم لكش في لي روسيت، يعني تعطيك لا روسيت تعطيك المقادير المضبوطه قالهاش المصري بصح تنقص لك حاجه تنحيها لك. شوفوا البنات الدوزيام بلاطو كيفاش هبط الوغ كو البروميير بلاطو لو بروميير بلاطو نحيته ديريكتومون حطيته طاب ديريكتومون جاي يهبل. هنا مازال ما طابش خاطر كنت نستنى في الحوايج يخرجوا من الفور باش نحطو. شوفوا البنات هذاك لو بان واش يهبل تاع البرجر. شوفوا صدقوني ان بان برجر جامي في حياتي درتو هنا وسخون وجامي في حياتي ذقت كيفو في الدار، يعني جربوه وردوا لي الخبر. شوفوا هذيك المهم هايل كيما قلت لكم البنات دائما يعطيوك الوصفه مي دائما يخليو لك ثاني حلقه مفقوده. الحلقه المفقوده تاع لي بيجلز هذه هي كي تحطي البلاطو الاول يطيب ما تحطيش البلاطو الدوزيام يطيب في الماء حتى تخرجي الاول من الفور باش تحطي الاخرين يطيبوا في الماء تباديجونيهم وتحطيهم في الفور. انا البنات راني نعت لكم لو با برجر الصغير خليته طاب شويه زياده مي كوميم. شوفوا البنات ما تخليهمش يطيبوا ياسر، ما لازمش يحمر ياسر من الفوق ومن التحت، من الفوق بلوز او موان مي من التحت خليوه شويه هكا ابيض. هاو تشوفوا البنات كيفاش دخلي يدك يعاود تخرج تالمون طري وتالمون صالح لو بان. شوفوا هذوما لي بتي بان ثاني وجاو يهبلوا ولادي عجبوهم خلا هذوما لي بتي بان هذوما اللي جايين بالطول خاطر درت لهم بولي. شفتوني البنات كي نقعد نهضر ياسر كيفاش وسمحوا لي على الفيديو هذا طويل اطول مني في الطول. قلت لكم كي نقعد ندير في فيديو نهضر ياسر دائما تجيني هذيك كي شغل حاجه تحرك فيا في كراجمي هكا ولا حاجه تخربش فيا هكا تجيني الكحه.
وحنا البنات رحت نوجد في لافارس تاع لي بوتي بان هذوما الحوايج اللي يديو اليد. صدقوني الحوايج الكبار هذوكا جامي يديو لك اليد دقيقه تكمليهم. دونك لافيون داشي درتهم كعابر وقصتهم على حساب لو بان وطيبتهم. كي ديروا لا فيوند هاشي البنات دايما كبروها شويه على لو بان، يعني الا لو بان تاعك قد البوشون تاع القرعه ديري اكبر شويه من البوشون تاع القرعه، خاطر لا فيوند هاشي ولا اللحم كل اون جينيرال كي نحطوه يطيب يتقلص شويه. دونك ماذا بيك كبري شويه على الحاجه تاعك باش تجيك سوا كي طيب كيما انا كبرت على لو بان. كي طيبتهم جاوني قد مع لو بان، يعني هايلين. ولو بان هذاك اللي جاي بالطول البنات قصيت له كيما راكم تشوفوا لو بولي قصيته بالطول كيما تاع الشاورما هكاك، قصيته رقيق قعدت فيه اصلا وكنت تعبانه نسبب باش نقعد، قعدت فوق الكرسي وعطيت له هاي ليك هاي لي هاي ليك هاي ليا. ودرت على ما بيل سور قلت لها روحي قعدي معايا شويه راني قلقت خاطر هي نوضت الصباح دارت لا طاخت ورحت قعدت قعدت ترتاح شويه. دونك كي دخلت انا للكوزينه تقولي باش ما نجينيكش باش نخليك الاز طيبي الاز وتصوري الاز. قلت لها خويتي قلقت روحي تقعدي معايا شويه. ولا جات مسكينه قعدنا قلت لها شفتي كي يقعد معاك العبد ما تقلقيش تقعدي تقصري هاكي تبوليتيكي هاكي تهدري هاكي تقرضي هاكي. مع انه والله ما نقرضوا البنات مين داك برك هكاكم على بالكم زلات اللسان. مي سينو نحكيو هكا على حوايج ياسر وتاني. سمحوا لي البنات. المهم هنا كنت لافيون تاعي طيبتها هي الاولى، من بعد رحت طيبت لو بولي درت فيه شويه زبده شويه فلفل كحل شويه ملح زوز سنات تاع ثوم وشويه متعغد لا اكثر ولا اقل. طيبتهم على نار قاويه خلاها باش يتحمروا لي شويه. شكون اللي كيف يا البنات يطيب يذوق والله العظيم. شوفوا عبالكم فيا صنعه خامجه. حاشاكم صنعه خايبه. ناكل ونذوق ناكل ونذوق حتى ما تجي تحطي الماكله تلقي روحك شبعانه مش غير شبعانه. المهم هنا البنات حطيت شويه ماء ورحت جبت هذوك العظام هذوك تاع السمان ولا جو سي با تاع واش اللي سخفوا عليهم وليداتي طيبتهم. درك درت لهم شويه ملح كيما العظام نورمال. سي لا بروميير فوا في حياتي نطيبهم وكون نقول لكم عرفتهم والله ما ذقتهم. جو سي با وعلاش مي ما ذقتهمش. انا غسلتهم صح خاطر فينالمون حليت لابواط شوكيت المره الاولى لقيتهم خامجين خلاص. غسلتهم تري بيان حطيتهم في ميها وحطيتهم يطيبوا ورحت نوجد لي ميني بورغر هذو. دونك البنات انا درت لسحه برك تاع مايونيز وطيره كيما شفتوا كاتشوب مسحتهم مع بعضهم. قصيت لا طوماط وقصيت غسلت لا سلطه قصيتها ما قصيتهاش سلطه نحيت غير القلب خاطر الورق تاعو جايين صغيرين دونك نحيت غير القلب. نحط شويه مايونيز شويه كاتشوب لا سلاد لا طوماط والوحده تاع لا فيون داشي. ودرت من فوق هذوك لي كوردون درت فيهم زيتونه وحكمت برك البورغر باش ما يتحركش من بلاصتو. عمرتهم هما هكا. من بعد لقيت روحي ما فيهاش غلبت خلاه وانا واقفه. قلت سنو لهي نقعد انا كنت نهضر مع ماغي. حطيت التليفون مقابل لي هضرنا شويه. هذيك حطيت البنات شو يقولوا له لي مجوي هذا باش ما يبانش التليفون باسكو حطيت التليفون مقابلني. المهم وليت قعدت وجيت نعمر في هذوما لي بان بالطول كيف درتيهم غير شويه مايونيز هما. هناني قاعده ندير لولدي في بورغر. انا نديرو يقول لي ماما جوعت. قلت لكم البنات هذوك درتهم بالطول حليتهم شويه برك ما حليتش لو بان كامل ودرت شويه مايونيز شويه لا سلطه قصيتها السلطه اون ترونش دو طوماط هكا بالطول بركه وشويه بولي هذاك هو واش درتيهم. وهذوما لي بيغالز البنات شوفوهم لداخل كيف جاو مثقبين يهبلوا. لي بيغالز درتيهم لو فرomاج فري هذا اللي جاي ايو سيبولات. دونك درت اون بون كونتيتي وندير معاهم شويه صومون هذا واش درتيهم جاو بنان حتى هما. لو سول بيمول اني طيبت لو بان ياسر وانا اني قلت لكم وقيله في الفيديو اللي فات كل حاجه ما نحبهاش طايبه ياسر يعني لو بان بالك يكون واحد اخر يحب الحوايج طايبين يعجبوه هكا مي انا جو بريفير يعني الحاجه ما تكونش طايبه مليح. هنا درت زوز انواع كيما شفتوا درت واحد بالسانوج باسكو موا جيم با السانوج مي قلت يعطي رونق ويعطي زي للحاجه. درت واحد بالسانوج وال واش يقولوا له واش يقولوا له هذاك البنات جلجلانيه. نهضر معاكم البنات والله العظيم صدقوني نسنى فيكم تجاوبني سبحان الله نسنى فيكم تجاوبوني.
ونص درت باديجونيتهم برك، يعني ما درت معاهم والو. هنا شريت لافوكا باسكو انا نحبها، وليداتي تاني يحبوها لافوكا. ما تشوفوش معايا يدي، يعني غسلت غير وين يشوف احمد حتى ندوش الناحيه ليا الستيل راني مرسومه بكلي. قلت لكم البنات درت لافوكا قصيتها برك هكا، ودرت فوقها شويه سيترون باش ما تكحالش، ودرت لا طرونش تاع لا طوماط اللي قعدت هذيك برك، ولا بواط اللي بقى فيها الفرomاج هذاك تاع لاي، والصومون اللي بقى كيف كيف. وانا درت سليطه هكاك بالافوكا والصومون. رحت جبت شويه غرويير قصيته. شوفوا البنات صدقوني بريسك اون ريان مونجي، يعني غير الوليدات كلاو لا سوب وكلاو شويه وكلاو لا سوب وكلاو شويه واش يقولوا له، شويه اللحم وشويه السالاد دو بات. درت سالاد دو بات وطرف اللحم سيتو هذا واش كلاو. وحنا كيف كيف يعني. وان برجر ان برجر، يعني كيما اليوم ما نطيبش الغدا واقيلا ما نطيبش حتى العشاء، قعدت الماكله ياسر. العبد يدير هكا من داك كيما انا ندير برك باش نفرح وليداتي، لا اكثر ولا اقل. فرحوا فرحه ما نحكيها لكمش البنات. خاطر حنا لي فامي الجيريان اون جينيرال ما عندناش كل يوم الثقافه هذه تاع كل يوم ديري هكا وكل يوم ديري هكا. كل يوم تدي ولادك يقراو وترجعي هات برك تكملي لا جورني بكاش مقارونه ولا سباغيتي ولا كسكسي ولا المهم، ومره في الويكاند باش دير لهم حويجه هكا معدوله. دونك سي بور سا العبد في حوايج كيما هكا يغتنم الفرص يفرح وليداته فقط. انا البنات كيما شفتوا قلينا شويه لي فريت، درت شويه بروكولي شويه شوفلور وشويه لي كاروت. أه الخضره هذيك فورناها، راكم تشوفوا حطيت شويه لي بات بابيون باش نديرهم سالاد. درت معهم غير شويه بات دو فولاي مع شويه فينيغريت شويه مايونيز برك، ودقلينا شويه لي فريت وشويه لا سالاد هذيك اللي درتها لافوكا تاع لافوكا. ودرت كل شويه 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 ما هكاك، وقعدت الماكله كيما لا صوص بلونش هذه اللي قاعدين تشوفوا فيها. الغدا قلنا نتغداو الحوايج اللي بقاو اللحم وذوكا، والعشاء قلت لا صوص بلونش اللي بقات هذه ندير لهم لي بات بها. شفتوني شويت اون سول ترونش تاع اللحم هي اللي درت فيها الشامبينيون الاخر باش تجيني البنه، خاطر ما بالمير ما تاكلش معنا، يعني ترقد على بالكم ما بالمير ما بال سور لي مريضه يرقدوا البنات. دونك دائما ياكلوا قبلنا، هذيك زربنا اللي كيديناهم هما الاولين عطيناهم تغداو وتعشاو باش حنا نقعدوا الاز. لي شامبينيون تاعي البنات قليتهم كيما شفتوا مع شويه زبده شويه ثوم، درت فيهم الماء تاع الباستا، درت معاهم نص كعبه جامبو، من بعد زدت فوقهم لا كريم فريش وطفيت عليها. ومن بعد كي قليت اللحم تاعنا الكل زدت هذيك لاصوص فوق لاصوص تاع لا كريم فريش. هنا البنات انا كنت نوجد لتحت، وبنت وتعشات معنا بنت سيلفي بنت خو راجلي يعني. دونك هي اللي كانت مسكينه تطلع عنا الفوق باسكو تعشينا الفوق دائما هكا في المناسبات نتعشاو الفوق. كانت هذه هي الطابله تاعنا، مش راح نقول متواضعه خاطر اشاك فوا نقول متواضعه مي بنات خالاتي وذيك يبعثوا لي ميساج يقولوا لي طابله متواضعه. دونك هذه هي الطابله اللي تعبت عليها. واش راح نقول لكم البنات، كي تجيو ديروا حوايج هكا تاع الخبز وهذيك فو ميو لي فيغ لا في باش الواحد ما يتعبش. دونك انا كنت ما عنديش الوقت على هذيك، درت كلش في نهار واحد وتعبت. مي الحاصل والفايده انهم وليداتي وعيلتي وكل فوتنا اون سواغي هايله. هذا هو البنات، كملنا تعشينا وقصرنا وحكينا وضحكنا وصورنا ودرنا كلش. وتفرجنا لي ديسان انيمي مع اولادي. واللحم شويته لا ديرنيير مينوت البنات، اللحم دائما نشويه في لا ديرنيير مينوت باش يقعد سخون هكاكا وبرد. باسكو ما وبنتي تقول لي ماما tu n'as pas encore fini les photos، تعبتها باللي فوتو تعبتها باللي فوتو. وشعلنا شميعات من داك الواحد مليح يشعل الشمع. لا سوب جات بنينه بنه ما نحكي لكمش البنات، بنينه ياسر. هو البنات الزيت اللي قلت لكم عليه شريوه ما تندموش لا لقيتوه في طريقكم. على كل حال البنات في تيزي وزو كاين في ايبر با لي ديسپونيبل. القرعه هذه فيها 700 مليلتر وقيله دير 70,000، وكاينه قرعه صغيره نخله هذيك كيما تاع الغازوز دير 30,000 واللي فيها 1 لتر دير 85,000. مي زيت ماشي تمسخيره. هيا وين سالاد دو بات. هنا انا مشعلين لا تيلي البنات، وليداتي يتفرجوا في لا تيلي. وهنا لو بلا البنات لي سربيتو الروحي، درت شويه لحم شويه لاصوص هذيك شويه لافوكا شويه صومون. وصلت على النبي الحمد لله على النعمه، وربي يدومها ان شاء الله نعمه، وربي يخليها نعمه. كيفاش يقولوا، المهم اني ما نعرفش الصواب، انا والصواب ماناش كيف. المهم كملنا تعشينا. لمينا لا طابله ذيك، هبطنا ماشي انا اللي هبطت يعني باش ما نكذبش، انا قعدت الفوق لميت برك، وما بالسو وبنت سلفي هما اللي هبطوا لا فيسيل وحطوها في
في لافيسيل، ربي يعيشها لافيسيل. وانا رحت وجدت الطابلة تاع السهرة، يعني بكل صراحة وبدون نفاق، والله ما كنت موجدتها، غاضوني ولادي برك، خاطر انا تعبت حبيت غير نرقد. لا طاقت هذه لابوش البنات دارتها سلفتيا، هي اللي دارتها، جات بنينة تهبل، فرستها بالبنان لداخل، جات تهبل، حطينا شوية مكسرات، شويه شوكولا وشويه جو، وولدي حط الشيبس، هو اللي زعما حط الشيبس وحط هذوك لي سوسات، شراهم عراهم وكلنا حالهم الكاغط وحطهم زين حتى هو الطابله معانا، وشعلنا كيف شمعنا، شعلناه دوغي فوق الطابله، شعلناه ارجونتي على حساب لا ديكوراسيون. بوناني البنات وسكسم قاس، كل عام وانتم بخير. ان شاء الله البنات العام هذا يجينا غير بالهنا، وربي ان شاء الله يرفع علينا الوباء والبلاء. احبكم في الله، باي.